كثير حلوة. أول مرة بغني يعني أغنية مش مصرية، مغنية أنا مصر بس إنه أغنية مصرية 100 100. يعني كثير عم بتقولي إنه عرفت كيف؟ و plus تصورت بميدان التحرير، وكانت تجربة كثير كثير حلوة لإلي بصراحة. طيب.